Chez moi. شوفوا ريت راني شابه déjà، شريت ensemble جديد، حلوه، راه غنشوف قراو منها، c'est ensemble شريتو. كواوني كواوني. المهم j'espère راكم كاع لاباس بهاد السخانه. انا راني تحت la clim، خدمت الصباح شويه، كانوا عندي هكا des trucs à faire، وبعد دخلت للدار ضربتها بقيلوله، هذا وين نضت. ظلموني. ان شاء الله كاع تكونوا bien. اليوم la journée تاعكم حنسي نجاوبكم ونفتح لكم قلبي ال maximum. L'ambiance عندي عباكم تعيشوا معايا البنات. اجروا اجروا تعمروا القرع، اجروا اجروا. خلاص تخلطت اليوم. اليوم نطبق لها قانون في story. اجروا البنات اجروا. C'est incroyable. واش راح نحكي لكم اليوم؟ يا جدكم داروا لي السحور. زينة على بالي ما كنتش مليحة. والله ما نرد على الطالب. قسما بالله يا البنات ونحكي لكم شكون نوضني اليوم الصباح. سمعوا الجديد، سمعوا. اسكت بين، اسكت اسكت دقيقة تشوف. تخيلوا معايا، imaginez اليوم تلحقني appel في تليفوني القديم هذا. هاد تليفوني عندي من 2018. هذا تعيط لي وحده الصباح، ما عملش كيفاش تصونا، واف دايراتو انا généralement silencieux. عيطت لي وحده واش تقول لي انت يا مايا رجيتها انستغرام؟ قلت لها oui madame واش كاين؟ قالت لي بلي انايا نعرف فلانه دير كذا، c'est ma famille. قالت لي و comme par hasard هي ما تعرفش كاع les réseaux sociaux، مرا كبيرة هي، غير ها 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 دير اللي قلنا يا اختي. قالت لي بلي هي ما تعرفش les réseaux sociaux. قالت لي البارح كنت قاعدة قدامها، قالت لي رحت عندها، قالت لي راني نطلع في تيك توك، خرجتي لي انتيا. قالت لها هادي نعرفها، جابوا لي تصويرتها déjà. قالت لي ها واش جاو داروا لك، ها واش جاو داروا لك عندها، هاوليك هاوليك. قلت لها شوفي انا ما نامنش، ابعتي لي la preuve، ياك كي تقولي جاو داروا لي عندكم ابعتي لي. قلت لكم البنات قالت لي هي مرا كبيرة ما تعرفش les réseaux. قالت لي تحبي تجي لعندنا؟ خصني نزيد نجي عندكم يا اختي. I'm shocked. I'm shocked مع الصباح. I'm not shocked anyway. قالت لي بلي دارت لك وعملت لك وعلى كذا وعلى كذا وعلى كذا وعلى كذا. قالت لي وجابت لنا اسم باباك ويماك وتصويرتك وحاجه من شيك. دوك انا كيفاش قدرت تجي تدي حاجة من شي، زعما حوايجي ولا sous-vêtements ولا ما باليش واش دات، كيفاش قدرت تدي حاجة من حوايجي؟ هذه اللي راني نخمم لها. قلت لها prouvez لي اختي، قلت لها prouvez لي، بعتي لي la photo تاع تصويرتي اللي راكم دايرين لي فيها soi-disant. قالت لي هي داتها ودفنتها تصويرتك ولا je sais pas وين دارتها. قالت لي حنا قالت لي المراة هذه قالت لي خدمت لها فيها وداتها. قالت لي وال sous-vêtements تاعك كيف كيف، حوايجك vêtements ولا sous-vêtements ما رانيش sûre. قالت لي كيف كيف داتهم. قلت لها prouvez لي كي راكي تهضري هكا. قلت لها انا انسانه نمشي بالدليل، اذا عندك يا اختي دليل اعطيني، وري لي تصويرتي ولا وري لي discussion مع هاد الطفلة اللي جات لكم اللي تقولي influenceuse، هي نعرفها انا شكون هي، يعني سبب مشاكلي كاع في ال social media، واعطيني preuve صغيرة. قالت لي ارواحي لينا اهضري مع العجوزة هذه اللي دير، قالت لي تعطي لك هي les preuves. اختي انا شيبة الخميسي نجي لعندك ومالك اختي مريضه، راني مصبح وانا نخمم واش ندير. شوفوا هي انايا كما يقولوا ما حتى نشوف la preuve بعيني ون assurer مليار pour cent باش ندير اجراءاتي. انا لو كان نعرف صح باللي دارت لي هاد الانسانة قسما عظما ما نشكي بها ما والو، نروح لهذه اللي دارت لي نقولها روحي ديري لها ليها، نقولها واش درتي لي ليا روحي ديري لها بي، انا على بالي بلي ما يمشيش فيا السحور. كنت نقصر البنات كي قلت لكم راني يجيب لي عاد اليوم راني fort، اقسم بالله راني الحمد لله الحمد لله الحمد لله يا ربي الحمد لله، خمسة في عيني انا voilà، بس انا العين راحي. Donc قلت لكم انا انسانه والله ما يخدم فيا السحر، يديروا منا. راني وسخت يدي بالشمعه. ها من الما لا نهايه، من la fin du monde. اللي بغى يدير حاجة يديرها. وبالنسبة لهذه اللي جات قالت لي، نقول لها هاتي برهانك ان كنت صادقه. ça reste du blabla. اذا عندك preuve وريها لي، voilà، اي preuve مهما كانت، appel تاع طفله، discussion معاها، هضره معاها. مادام المراة هذه ما عندهاش، قالت لي ما عندهاش مواقع تواصل اجتماعي، ما عندهاش اصلا تليفون، عندها حطبه، تسمى ما على باليش اذا كاين دليل ولا لا. لا، قالت لي ما عيطت لها ما والو، قالت لي جات directement l'adresse. donc ما على باليش اختي، ما عندكش دليل ما تجيش تحكي لي. كي يكون عندك دليل ولا تعاود تواصل معاكم ولا اي حاجه، روحي برهني لي. à part ça، ça reste du blabla، ça reste هضره و I don't give a shit، I don't care يعني. والله ما على بالي علاش كنت دايرة الفيلتر. شوفوا شحال راني شابه. شوفوا تبعوني مليح، الفيزا تاعي تاع الانجليز وتاع كندا، les trois visas تاع الانجليز وتاع كندا درتهم مع school اللي راني نقرا فيه anglais. ça fait des années وانا دوكا راني 2 ans وانا نقرا عندهم. اقرا school، meilleur school في الجزائر، جاي في دراريا. اقرا school، تعلمي عندهم la langue اللي حبيتي، ديري عندهم فيزا تاع البلاد اللي حبيتي، l'Espagne، l'Europe، الانجليز، ماريكان، كندا. séjour linguistique، ماشي دراسة جامعيه، des séjours linguistiques، معناتها vacances تروحي تحوسي وديري الفيزا en même temps تروحي تقراي la langue في هذيك البلاد، voilà. وثاني لازم تبداي تقراي la langue هنا في دراريا، تعلمي تنطقي كلمات، parce que اصلا ما تعرفيش تهضري anglais في la PAF. انا قدامي رجعوا شحال من jeune مسكين، اقسم بالله رجعوهم قدامي parce que ما يعرفوش يهضروا، يقولوا where are you going، راك رايح، شحال راح تقعد هنايا، ولا ما يعرفش يجاوب. قلت لك صاحبتي، اذا راكي حابة تعلمي la langue، تولي تهضري English ولا French ولا اي لغة راكي حبتها، ولا espagnol، ولا ديري des visas باش تروحي des séjours linguistiques، انا ننصحك باقرا school، روحي ديري ليها directe. الحاجة الاولانية، اقرا school انا نتعامل معاهم comme cliente، ça fait des années، ونعرف مولات l'école، c'est ma copine وكلش، و confiance وما تخافيش. واهم حاجة انا عندي ما تخلصي والو حتى تخرج لك الفيزا، تخلصي je pense غير les frais تاع ال rendez-vous parce que c'est pas remboursable. à part ça، كي تخرج لك الفيزا تاعك تروحي تخلصي les frais تاع l'école، تاع les séjours linguistiques وتاع l'hébergement لتما، voilà. donc اذا راكم تحوسوا هاد الصيف تروحوا ديروا فيزا، روحوا directement عندها، روحوا لاقرا school هنا. واذا راكي حابة تعلمي اللغات وحدهم ومع الوقت ديري des séjours linguistiques، اي لغة كي حابة تقرايها ننصحك تروحي تقراي في اقرا school. عندهم des groupes chaque semaine، عندهم pour adolescents، pour enfants، pour adultes، ليكم ولولادكم. الحاجة اللي vraiment قلت لك صاحبتي، اذا راكي حابة تعلمي اي لغة ولا كي حابة تروحي لاي بلاد séjour linguistique، سمانه، 15 يوم، شهر، ولا تعلمي la langue وتحوسي و découvrir هذيك البلاد، ننصحك تروحي لاقرا school. même اذا كي حابة نتيا ولادك خوتك تتعلموا les langues، الصيف راهو طويل، تقعدي الصيف complet في الدار اختي، روحي تعلمي لغة جديده، surtout اذا كنتي étudiante ولا je sais pas عندك des projets باش تروحي تعيشي في كاش بلاد plus tard، ولا ننصحك vraiment تروحي l'école هذيا. بالك تلاقاوني في الوقت اللي نقرا فيه انايا. donc حبيت نقول لكم ثاني حاجه، كي راهي دايرة sorry camp summer، summer camp ولا camp summer كيما حبيتو تسموه، اللي هو les enfants الصغار يروحوا تما يقراو les langues الصباح، و l'après-midi يديروا des activités، les dessins، الطياب، des jeux Monopoly، domino. وثاني chaque jeudi يدوهم la piscine، يدوهم aqua ولا كيفان، je sais pas، l'essentiel يديروا لهم des sorties، surtout les mamans اللي يخدموا. en vrai صاحبتي ال intime والله ما عندي، jamais ما كانت عندي. عباكش معناتها صاحبتك intime؟ معناتها وحده تعرف سرارك، تدخل دارك، تعيش معاك الحلوة والمره. Elle t'appelle souvent، تسقسي عليك، اي مشكل يجيك توقف هي الاولى في كتافك، ضرب صدرها تقول لك راني هنا، الريح ما يقيسكش اختي. عنديش والله ما نسعى، j'ai jamais eu ce genre de personne. بالك انا parce que نخاف شوية العلاقه، donc نخلي حتى واحد يدخل حياتي ولا لداري ولا، donc je fais pas confiance، وقد ما je fais pas confiance عندي الحق. وكيما شفتوا les derniers temps ظهر بلي صح عندي الحق، و pourtant ماشي صحاباتي كشتو واش داروا فيا. J'ai jamais eu de copine intime. عندي معارف خير و des collègues وناس نعرفها، عندي بزاف معارف، mais intime، صاحبتك intime هكذا، والله ما عندي. الناس اللي دارت déjà la sleeve، ننصحك، كي عندك 2 semaines ما عندكش بزاف، راكي في ال danger، بداية ال danger. هذا هو النصيحة الاولى اللي ننصحها لك، l'hydratation. شري قرعه كبيرة تاع باطا بلاره تاع beurre de karité ولا تاع داك الزيت ودهني كرشك وين عندك بزاف شحمه، كرشك هنايا، les cuisses، les seins، باش ما يخرجوكش les vergetures. Hydrate, hydrate ta peau. شري هكا بلاره تاع نيفيا، طلصي، hydratez. حاجة deuxième، حتمي، عبالي ما تقدريش تبرعي، ما تقدريش تشربي، تقدري، حتمي كل ساعة نوع تاع complément alimentaire. وبين ال complément وال complément c'est شربي une soupe، parce que راكي في période تاع les soupes برك، ما تقدري تاكلي والو. بين ديري soupe تاعك فريجيدار، وكل 2 سوايع، 3 سوايع، وقت ما تقدري سخني شويه، شربي زوج مغارف وشربي complément، les compléments alimentaires، les compléments، la whey، la whey، la whey، la whey، بالك تنسايها. واذا قدرتي، على بالي بلي ما تقدريش، ننصحك vraiment ب la whey protéine لازم. وتاني ننصحك حاجة واحدة اخرى، اذا جاتك الشبعه بالك تحتمي على روحك، parce que في ال début ضربي مغرف soupe ما تقدريش تزيدي فوقها، وبالك تغلطي تحط تشربي الماء مور ما تاكلي، يا تاكلي يا تشربي. في ال début تردقي l'estomac تاعك تموتي بالاكي. والماء ب la paille هذيك تاع غرغر نسيها، حاذري على صحتك. Les compléments alimentaires، la whey. على بالي حنقولك ديري sport باش نخرجوا ترهلات، mais على بالي مستحيل تروحي ديري sport، parce que لو كان جيتي ديري sport ما تلحقيش ديري التكميم يا اختي. كي بحالي انا ما نقدرش ندير sport، je travaille، ما عندي الوقت، ما عندي ال moral، ما عندي الجهد، ما باش ندير sport. Donc بالك على صحتك. Les compléments alimentaires، تبعي le régime alimentaire اللي يعطيوك الطبيب على حساب morphologie تاع ال corps ديالك، وبالكي تشربي الماء على ضربه واحدة تردي جد l'estomac، بالعقل برك. سايس سايس، راكي تحسبي فيا، c'est trop mignon. ما لقيتش شنو نقول لك، اني لا c'est vrai، اني شابه. Thank you so much. صحيتي عمري، عينيك اللي شابين، انتي اللي شابه.